خديجة طيبة. السلام عليكم. اليوم نقدم معكم زعزع. عندنا هنا يطرو الحليب، 7 تمرات، 2 l'avocat ونص، 2 بنانات، 3 المعالق ديال العسل الحر، واللوز شحال ما كان عندكم اللوز يكون مالح، هذاك المالح راه كيعطي le goût لذاك العصير. نبداو على بركة الله. يطرو الحليب كدير ال banane، ها هو بعد ما قردناه دوك جوج بنانات نضيفو عليهم التمر، 7 تمرات، ديروا l'avocat، بعد ما درنا ال banane درنا l'avocat، داك اللوز ديالنا مملح باش كيعطي واحد le goût العصير، ودوك 3 المعالق ديال العسل الحر. صافي ما كديروا لا سكر لا والو. غنضربوا هاد الشيء ونوريكم الشكل النهائي. هانتوما عندنا التزيين الكركاع واللوز cassé وسميتو الكيوي والتفاح اللي بغيتو نتوما. عندكم البوعويد ديروه، عندكم التفاح، هادشي اللي ديروا البوعويد، ديروا التفاح والعصير اللي طحناه بال dessert اللي قلت لكم. وهذا باش تزينوا، تزيين الشوكولاط. وعندنا piment ديال تيك تاك، ها هو باش كتزينوا التزيين. انا خليت لكم وحده بالكارطوشه ديالها باش تشوفوه تشريو عليه، كتقطعوه بحال هكا مرسوات. غنوريكم الطريقة كيفاش للتزيين. ها نتوما كتشدوا الكيوي كتلصقوه بحال هكا هنا وهنا وهنا. ها نتوما كتبقاو شادينه بيديكم تتلصق من الجناب، تتهزوا شوية ديال التفاح والبنان. هانتوما ريفه البنان، ديروا 4 ديروا 5 اللي عجبكم. ولا بغيتو اختياريا تشدوا الشوكولاط كتزوقوا به بحال هكا. هانتوما بحال هكا تزوقوا. هانتوما اللي بغى اختياريا، اللي بغيتو ديروه ديروه، ما بغيتوش ديروه ما ديروش، شوفوا على حساب. هانتوما داك اللي طحناه راه كيجي خاتر باش كيتضرب بالمعلقه. هانتوما تتجيو بحال هكا تتخويو باش تتخليو فين ديروا التزيين ديال الكركاع. تشدوا هاد الكركاعات كديروا لهم بحال هكا بحال هكا، تتجيو للفوق تتشدوا داك الكاوكاو اللي عندنا محمر راه كيتباع، تتجيبوه تتحمروه وكديروه هكا للتزيين. هانتوما ها هو بعد ما كملناهم بالتزيين هما كيجيو في هذا الشكل. هادو كيجيو بالشوكولاط مزينينهم، وهادو هانتوما الشوكولاط من الداخل اللي وريتكم قبيلة، وهادو كيجيو بلا شوكولاط. ها هما بنادم كيدير شي حاجة اللي ياكلها والدات ديالو تستافد منها وتاكلوهم بالصحة والراحة. تلاقاو في شي فيديو تاني ان شاء الله.